ود ما سمعتكش. صفحة جديدة هكذا قلت. على بالي بالك يقول لك ما يحس بالجمرة غير اللي كواتو. شوفي انا غدوه ما غدوان وكان يما bon انا يما ميته الله يرحمها، وكان يما راهي عايشه. غدوه ما غدوه je suis appelé نتزوج، صدقيني وكان دير في مرتي واش دير، والله ما نقدر والله ما نقدر نعصي يما، يعني باش ما نكذبش. شوفي je suis contre الضرب صح، انا ماشي je suis contre، je vais pas accepter هاد العفسة، ولكن شغل ما علي انت لو كان ضربك la première fois ورحتي نقول لك بالك شغل خلاص l'ego تاعها ما تقبلش هاد الاخر. انت جوزتيهم شحال من عام وشحال من حتى لحقت بنتك في عمرها 20 ans، صافي 18 ans ولا elle est en pleine crise d'adolescence، شغل الاخر حتى perturber الطفلة هكذا. الاسر كاع هذوما كاين مشاكل، الدنيا يقول لك مبنية على المشاكل. انا راهم يقولوا لي مشاهدينا الكرام كاين un invité surprise يلتحق بنا في البلاطو، يلا نشوفوا مع بعض شكون هذا الضيف. بابا توحشتك، مسكين عميد ما شافهاش. توحشتك Je te demande pardon، سمحيلي سمحيلي بنتي، سمحيلي بنتي. على ولا غير حرام عليك والله. شوفي على بالي باللي شغل بالك نضريتي بالك mais ولا غير شوفي normalement هذه هي اللي تلين لك قلبك والله. غير شوفي كيفاش شاده في باباها، والله غير حرام عليك كي حتفرقي هكذا بابات على بنتو. شوفي تفضل، استغفر الله والله. غير شوفي normalement هذه اللي تحنن لك قلبك. شوفي باك طفله comment elle est attachée à son papa، يعني والله غير ساره مجيد. كما راكم تشوفوا مشاهدينا يعجز اللسان عن التعبير. ربي يحفظكم لبعضكم. سي مجيد معليش خلينا غير باش.